زمان معلم على الترندات العراقية، ترندات اللي كانت تكسح التيك توك يا باشا. اليوم هو قلبي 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 قلبي. ايوه، ترند من اجمل الاغاني اللي ممكن تسمعوها حاليا بالتيك توك. شوفوا الغنية، شوفوا الغنية، خلوها تلعب لعب. ايوه حبيت حمادة النشواتي. هذا صوت، هذا هو نفسه صوته اللي غنى شكلي حبيتك وويلكم حياتي، هذا الصوت لك مشان الله يا جماعة شو عم يصير؟ يعني فكرة اوقات ينكشفوا المطربين، يطلع اصواتهم جدا واو. عايدة والله احب شغلة فيها، بتصور كثير على ترندات العراقية. ايوه ماكو ترى يا اخي والله يا عمي. شوفوا احكي لكم شيء، انه ترندات العراقية واغاني العراقية دواء دواء يا سيدي. هنن مستحيل ما في واحد يسمع اغاني عراقية. اتذكر بسوريا ما كنا نسمع غير اغاني عراقية. قلبي قلبي خلوها تلعب لعب. حلوة الأغنية يا عمي. انتو لفة الشعر شو نسيت انه شعرها قصير. حلوة بس اللفة، حبيت. عمي ما بعرف من وين يجيبوا هالجمال هدول المصريين. يا سيدي اكثر ناس شفتهم بحياتي ياكلوا اكل، يطبخوا طبخ هدول، ما شاء الله، صحة وهنا يا اخي. هذا حشطل طلع الاكل. هذا دول عيلة والله محترمة جدا. يا جماعة بس للتوضيح انه انا وليا ما خطبنا، مش كاتبة كتاب ليا تحجب، فانا لما كتبت الحمد لله تحجب، مش انه كتبت كتاب الخطبة لكل اللي ايوه اللي مبروك حسام انبسطت لك، لازم تنبسطوا لها لا مش تاني. انا 10000 عشان وقفت. شو ما فهمت. ما فهمت يا جماعة، فهموني، حد يفهمني حصل ايه؟ شو ماسكين ايد بعض؟ اذا مو اخوة حبيبة، اذا مو حبيب مين انت معلم؟ شو ما بعرف. هلا هو لا يجوز ان يلمسها. شوفوا المحجبة لازم تتبع كتير قوانين، قوانين okay، لازم تتبع كتير شغلات بالدين، تمام؟ انه اللبس الطويل، الرغبة تخفيها، لمس الرجال ممنوع، اذا هي بتصلي كمان، في كتير امور يا جماعة لازم تتبع عليها. حمزة الله يهديها ان شاء الله كل اكتر واكتر، بما انه خطت خطوة حاليا انه تحجبت، ان شاء الله يا جماعة تخطي الخطوات الثانية ان شاء الله. قلبي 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 بقلبي تستاهل يا عمي. لانا انت بنت حلوة جدا، حلوة جدا، okay. هي كل ما عم تكبر تحلى، ايش السبب يا جماعة؟ انا كل ما اكبر ابشع. اخر فيديو عملته عن لانا بصراحة انه حكيتوا لي شادي انت قصفت لانا، شادي انت حكيت على لانا، شادي وهي. لا يا جماعة انا ما حكيت، انا حكيت لكم انه المكياج، شوفوا المكياج وشوفوا كيف المكياج عاملته والمكياج، يعني حكيت عن المكياج بس ما حكيت عن جمال البنت، حلوة بتجنن شوفوا. بس عم بحكي لكم انه المكياج يا جماعة بصراحة اي بنت حاليا بال social media جيبوها بدون مكياج والله ما بتكون مثل جمالها، يعني مو مثل جمالها، مو مثل جمالها هو حاليا اللي احنا عم نشوفه بصراحة، خلينا نكون واقعيين، بس مو اكثر. اي بنت، مو بس هي، اي بنت مو مكياج مو حلوة. صرت احب لون الاخضر خلص. شو عم يطلع على البنت يا عمي انس؟ ايش فيك؟ ايش معلم باشا؟ يا هو بعد ما تركتك بيسان ما ضل حدا ما عطيت عينك عليه. ايش عم يصير؟ هذا انس تعرف شو صاير معه؟ مثل كانه شخص كان بقفص محبوس، ما عم يقدر يتنفس. بعد ما تركته بيسان انتشر معلم، راح اي بنت. لا يا جماعة بمزح والله، بس انه شوفوا wow. جيت اقفل ترند مع الدكتورة، هذيك مرة اجى اقفل ترند مع لانا، خلص معلم صار عصفور طيار. شو هذا؟ بسم الله. طبيعية يا جماعة ولا لعبة؟ سؤال. إذا لعبة احكوا لي، إذا طبيعية احكوا لي. جميلة جمال الفلاتر. لا لا هلا بدون فلتر كمان أكيد حلوة، ما بعرف. ما بعرف ليش حبيتها هالبنت، حبيتها بس ما بعرف ليش. تفضلوا. ما شاء الله، صلاة على النبي يا عمي. لك ليش تصوري بناتك؟ ليش طالعين حرام لساتهم صغار. شوفوا شوفوا الولد شو هيك حرك اجره. كلكم كنتوا هيك، ها انتوا يا عم تتابعوا كلكم كنتوا هيك. شوفوا كلياتنا، عفوا انا كمان. ما شاء الله، دخيل الله، انا دخيل الله. اللي بحب الولاد يكتب بحبهم تحت. يعني هذا بنت ولا شب؟ سؤال، بنت ولا شب يا جماعة؟ يا الله بهالزمن ما عاد اعرف، ما عاد اعرف انا اذا هي بنت ولا شب. يعني صاير الوضع مستوي، عرفت شلون؟ اذا شب مش عارف، اذا بنت مش عارف كمان. احكي كلمة غلط. لا شو صار عم يصير بالناس؟ شو عم يصير بالناس؟ الشباب عم يتشبعوا بالبنات، البنات عم تشبع بالشباب. يا عمي خلص ارضوا ما خلقكم الله عليه، ارضوا. تفضل. ايش عم يصير معاي؟ أول مرة أشوف cute بهالعمر، أول مرة. يا جماعة بدي أحكيك الشغلة، شوف والله مو مثل حركات يشيم، ما بعرف انت اكتبوا لي، انا حاسة هي مثل حركات يشيم، ما بدي يا يشيم مثل حركاته، بس متأكد يشيم ما بتعرف هذا البنت، ما بعرف. هيك تطلع جنان معلم، هيك شغل تخبيص، عرفت شلون؟ okay حبايب قلبي، خلوا تلعب لعب بقليبي تستاهل. okay حبايب قلبي، هيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. اكتبوا لي تحت بالكومنتات شو رايكم بالترند، ان شاء الله هيك يكون عجبكم الترند. شكرا كثير، كان معكم شادي، اشوفكم فيديو جديد، سلام.